تخيل معايا تكون واحد من 10 أنصاف الآلهة اللي قدروا يهزموا ملك الشياطين، ودابا العالم كامل ولا تحت سيطرتكم. لكن هنا كيجي ال plot twist الحقيقي. مرحبا بكم في هذا اليوم من سلسلة ترشيحات الأنمي، ومعنا اليوم أنمي خطير اسمه إيشورا. القصة كتدور في واحد العالم اللي فيه 10 ديال أنصاف الآلهة تحداو وطحنوا ملك الشياطين، ومور هذا الانتصار كل واحد فيهم ولا كيظن راسو هو الأقوى، وها هما كيدخلوا في صراع دموي باش يعرفوا شكون اللي يستاهل لقب البطل النهائي. راه ماشي صراع عادي، راه tournoi مميت وفيه أقوى القدرات وأخطر الشخصيات، وكل واحد عنده أسلوبه الخاص في القتال. السؤال هو شكون اللي غادي يربح وشكون اللي غادي يطيح. الانمي فيه animation خرافي وقتالات كتحبس النفس. الا كنتي من عشاق الاكشن والبطولات، ايشورا خاصك تشوفه ضروري. وما تنساش كتب ليا في ال comment شكون هو البطل النهائي في بالك، وزيد دير like و partager مع اصحابك اللي كيحماقوا على الانمي وخليهم يعيشوا الحماس معنا.